كل الحب لكم. طبعا انا اليوم في الشاليه مع العائله الكريمه، من ضمن الشاليه عامل مفاجاه لبنت حبيبتي اللي عشان اليوم عيد ميلادها، بجيب لها عم علوش يلعب معها. خلينا نشوف، يلا وهي جاهز وبنحضر مفاجاه لإلين وراح نعملها عيد ميلاد، صح ولا لا يا حمود؟ صح. يلا كونوا جاهزين ونشوف عم علوش كيف تفاجئ إلين حبيبته. يلا واو، وهيك انا جاهز وراح اعمل حاجه كبيره. يلا شوفوا، واو بابا. بابا انا عامل لك مفاجاه. شو هي؟ انا عامل لك مفاجاه، امشي بادب، استنى شوي، امشي نونونا، انا عامل لك مفاجاه. يلا بدي اقول واحد اثنين ثلاثه فتح لك، اوكي؟ واحد اثنين ثلاثة. Happy birthday to you. Sha sha sha. Happy birthday. Happy birthday to you. Sha sha sha. يا إلين، يلا حلم بلم بلم، حيا بالفضل، حيا بالفضل. اليوم عيد ميلاد إلين السابع وأجاك عم علوش بنفسه. تعرفي عم علوش؟ إلين بتحب عم علوش وتسمع كلامه، عشان هيك عملها مفاجأة كبيرة وجاب لها كيكة تعملها عيد ميلاد في الشاليه. مبسوطة؟ ايش يعني هيك؟ شكرا. انا يلا زفة كبيرة لإلي. يا سلام إلين، قد ايش صار عمرك اليوم؟ سبع سنوات. بروحي بدك روحي، انا بطلع روحي، انا بقول مش فاهي، عندي مش فاهي، انت مش لفاهي، وقتك في الدور بالراهي، جاي الفضاهي، بدي نصاحي، احنا المطابور، اطري يلا بعدين حبيبتي إلين، بنقولها كل عام وانت بخير، وان شاء الله يا رب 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 اشوفك في الجامعه وشطوره، ان شاء الله بكون على معها اخو يا رب ان شاء الله. يلا يا بابا امسكي يا رب. بدنا نعيد ايش من سبعه لزيرو، اوكي؟ يا زين، يا حمود، محمد، بابا، عمو مروان، يلا سبعه سته خمسه اربعه ثلاثه اثنين واحد جو. بنقول ليلين كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. ايش معنى؟ كيكة إلين تفضل يا بابا. زفة كبيرة لإلين، وكنا بدنا نقول لها باي.